السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في هذا العدد الجديد الذي نكمل من خلاله السلسلة التي أطلقناها الخاصة لفضاء، كما قلنا، فضاء المتقاعدين المغاربة هنا بالأراضي الفرنسية، سواء كانوا جزائريين سواء كانوا مغاربة أو كانوا تونسيين. طبعا تحدثنا في أعداد سابقة عن المنحة الخاصة بالأشخاص الكبار في السن، ASPA، كما يقولوا allocation supplémentaire aux personnes âgées. هذه المنحة تمنح كما قلنا في سن 65 سنة فما فوق، ويجب أن يكون الشرط أن مداخيلك إذا كنت تعيش رفقة الزوجة لا تتعدى 1407.82، وإذا كان تعيش وحدك ما لازمش تتعدى 900 وكالك أورو. تحدثنا عن الشيء هذا، تلقوا هذه المعلومات في الرابط الخاص بالفيديو السابق أسفل هذا الفيديو. اليوم نتحدثوا عن لي زونسيان كومباتون ولا لي بريزونيي دو غير، الأشخاص اللي شاركوا إلى جانب الجيش الفرنسي، كيف يمكنهم الاستفادة من هذه المنحة. إذا كان قدروا يثبتوا التواجد تاعهم على الأراضي الفرنسية لمدة 6 أشهر فما فوق، فهذا يعطي لهم الحق في الاستفادة من هذه المنحة، ولكن بشرط أنهم يبقوا ولا لازم يكون عندهم إقامة دائمة على الأراضي الفرنسية. إذا كان عندهم إقامة دائمة فمن حقهم أوطونك أونسيان كومباتون ولا بريزونيي دو غير يستفادوا من هذه المنحة، ولكن يعود أيضا إلى تاريخ الميلاد. يعني تاريخ الميلاد يلعب دور في تاريخ الاستفادة. إذا كنت أونسيان كومباتون تقدر تستفد قبل ما توصل لاج 65 ans، ولكن هناك شروط في العمر، يعني تاريخ الميلاد وقتاش تقدر تستفد. كاين تاريخ ميلاد يستفد في 60 سنة من عمره، كاين تاريخ ميلاد يقدر يستفد في 61 سنة في عمره. ولذلك سأعطيكم رزنامة لقدماء المحاربين باه تكون عندكم نظرة، وإذا كان عدتوا ولا قمتم بالعودة إلى موقع صنع tiritsis-assistance.com ستجدون هذه المعلومات بالتحديد كتابيا، كتبتها ووضعتها على ذلك الموقع. Donc pour les anciens combattants، إذا كان راك زايد avant 1951 الاج 60 سنه تقدر تطلب هذه الالوكاسيون سوبليمونتير ASPA. لا اس بي تقدر تطلبها اوطون كونسيان كومباتون اذا كان انت من المولودين قبل سنه 1951 في سن 60 سنه. اذا كان راك مولود بين جويي وديسمبر 1951 فلازم يكون في عمرك 60 سنه و4 شهور، هذه من الشروط. واذا كان راك زايد في 1952 لازم يكون في عمرك ولا باه تطلبها لازم توصل 60 سنه و9 شهور. واذا كان راك زايد في 1954 لازم يكون باه تطلب هذه المنحه تكون في عمرك 61 سنه زايد شهرين. واذا كان زايد في 1954 لازم يكون في عمرك 61 سنه زايد 7 شهور. واذا كان راك زايد فوق 1955 لازم تستنى سن 62 سنه باه يكون عندك الحق طالبها، وماكش ملزم تستنى حتى لاج 65 ans، يعني 65 سنه بصفه عامه للعمال السالاريين العاديين. اما لي زونسيان كومباتون فتم اتخاذ بعض كما يقولوا مزايا، يعطوا لهم بعض دي زافونتاج كما لي زونديكابي، لان نفس الشروط لي زونديكابي هما تقريبا نفس الشروط في السن. يبقى انه واحد اونديكابي لازم يثبت انه عنده اعاقه ل 50% من الاعاقه، واحد اونسيان كومباتون يثبت بالوثائق العسكريه انه من قدماء المحاربين فينطبق عليه هذا القانون. نتمنى أني وصلت لكم معلومة جديدة، وبالأخص بما أن كاين الكثير من قدماء المحاربين اللي مازالهم على قيد الحياة وراهم يجيو من الجزائر، يجيو من المغرب، يجيو من تونس لهنا لفرنسا ويديروا لي كارت ريزيدونس طونك روتريتي اونسيان كومباتون. إذا كان يقدر يثبت التواجد تاعو هنا 6 أشهر فما فوق فيحق له المطالبة بهذه المنحة، ولما لا يستفيد منها
وربي ان شاء الله يزيد له الخير مادام الوضعيه تاعو تسمح له انه يستفد منها. لانني جي كونستاتي كي بوكو دونسيان كومباتون اللي جاو من الجزائر وتونس المغرب داروا لي كارت ريزيدونس تاعهم هنا في فرنسا، ولكن ما طلبوهاش لان في بالهم لازم يكون ريزيدي 15 سنه فما فوق، ولازم يكون خدم هنا في فرنسا. نو، ميم اونسيان كومباتون من حقك طالبها. يبقى لو شيفر شحال يعطيو لك سي سامبل، هما مبازين في الشهر على 1407.82. تشوف لا روتريت ميليتير تاعك اذا كان سيرتو لي زونسيان كومباتون واش يعطيو لهم تما، عندهم اون صوم يعني صغيره. دونك مقارنه بهذه لا صوم يقدر يسترجع الباقي حتى ل 1400. اذا كان يخرج 400 اورو طونك ميليتير يزيدوا له قريب 1000، يزيدوا له 1007.82 اورو. لا بلوبار دي زونسيان كومباتون راهم يخلصوا بين 200 300. ولكن اذا كان قدر يثبت التواجد تاعو بون باردون 1400 بور الكوبل، حنا راهم في 900. اذا كان راه يخلص 400 اورو ويطلب لا لوكاسيون هذه يزيدوا له واحد 400 ولا 500 اورو. سي انتيريسون، سي انتيريسون. نتمنى انكم فهمتوا لو ميساج تاعي، نتمنى انكم استوعبتوا وديتوا معلومات جديده. كما قلت وكما اقول دائما لدي، لاني نتلقى الكثير من لي زيمايل وين يطلبوا الناس مني اني نقدم لهم استشاره. نتاسف لعدم الرد ولا لكثره الرسائل، ولكن اذا كان حبيتوا تاخذوا معايا استشاره ما عليكم الا بالتواصل بالارقام التاليه. زبائن القدم يقدروا يتواصلوا مباشره من مصلحه متابعه الملفات. هذه المصلحه تتكون من اكثر من 4 افراد مهمتهم متابعه الملفات واعلام زبائننا بالحاله ولا ليطا دافونسمون تاع الملفات تاعهم. اما اللي حب يشوفني شخصيا يتواصل بالارقام الموضوعه اسفل هذا الفيديو، وسنكون في المستوى بحول الله. نقول لكم خوتي شكرا على المتابعة، وإلى لقاء جديد بعنوان جديد، واللي رايحين نبداو نتحدثوا على الأرامل وحقوق الأرامل، كيفاه يقدروا يطالبوا لا روتريت دو ريفيرسيون، يعني يطالبوا لا ريفيرسيون تاعهم باه يديو حقوقهم ايضا، لان ما هملناهمش وانما برنامجناهم بعد هذا الفيديو ان شاء الله. نقول لكم بقوا على خير ونتلاقاو في ساعة الخير. الف سلامة مني لكم.